أبتاه ما يعني لنا نوفمبر، إني أرى فرحا بهيجا يزهر، وأرى الشوارع في عمان توشحت علما وللسلطان وجه آسر. أبني هذا العيد أقبل يفخر، بعمان من بشموخها تتفاخر، ذا عيدها الميمون يخبر أنها تاريخ عز بالبطولة يزخر. كانت ولا زالت بني حضارة، المجد منها للخليقة يمخر. ماذا علينا يا أبي في عيدنا، وعمان كيف لها بنا أن تفخر؟ صن يا بني النفس من عثراتها، واجعل طموحك كل يوم يكبر، ليكن سبيل العلم دربا عامرا بالجد والإخلاص لا يتغير، واحمل عمان بخافقيك أمانة ويقين حب صادق لا يكفر. شكرا أبي، نبهتني لحقيقة قد كنت من جهلي بها لا أبصر، وعمان حب طاهر ومقدس سيظل يزهر يا أبي وسيكبر. عيد مجيد يا عمان مضمخ، بالحب إذ يزهو به نوفمبر، ولهيثم السلطان عز دائم، والشعب ينعم بالرخاء ويفخر.